السلام عليكم، شراكم؟ لاباس؟ الحمد لله. نتمنى انكم تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باش نشارككم معاكم طريقتي في السلق، يعني محشيه بالفرماج وتتكل ويحبوا هذا بزاف، وفانيك فيها les vitamines بزاف. نبداو ان شاء الله. اول حاجة ما تنساوش ديروا لي j'aime، اشتراك القناة و commentaire شباب كيما نتوما. هيا ماما، commentaire شباب كيما نتوما. هاي قولهم غيرس، قولهم غيرس، مساء النور، قولهم مساء النور. نبداو ان شاء الله. هنا كان عندي ثلاث ربطات كبار تاع السلق، شمختهم مليح مليح وشللتهم على ثلاث خطرات، ومن بعد فورتهم بالملح، ما تفوريهمش مسوس، فورتهم واحد 20 دقيقة هكا. ومن بعد ديريهم في كسكاس، خليهم يقطروا مليح parce que راه يخرج الماء. من الاحسن انك ما تغليهش، فورية باش ما يروحوش les vitamines منه. ومن بعد ديريو ثلاث حبات بيض، ديروا فلفل كحل، ديروا الملح، ما تكثريش الملح parce que انا ذقته لقيته مسوس، ديروا شوية عكري، هذا مكان. من بعد خلطي مليح مليح. عندك اذا حسيتي خاصو شوية بيض ولا زيدي له حبه، كيما انا هنا ثلاثة تكفي في ثلاث ريسان كبار تاع السلق. هنا عندي هذا ال moule اللي حندير فيهم، ما كانش اللي ما عندوش هذو les moules، كامل شرينا منهم وكامل عندنا في الدار. درت لهم الكاغط، ومن بعد في الجناب درت لهم الزبدة. ديريهم عادي، ديري direct، بصح انا حبيت ندير هكا. ومن بعد ديري فرماج بين طبقه طبقه، وعاودي سكري على عاودي سكري الاخر، سكري السلق تاعك ولضي مليح مليح، يعني زيري الاخر تاعك. كيما انا هنا خرجت لي ست حبات، ست خبزات صغار تاع السلق مع خبزه درتها في ال moule تاع الفخار. كما تشوفي عندنا هذوك الجناب درتهم بالزبده باش ما يلصقوليش في الجناب. انا اول مرة نديرهم في هذو les moules، مضيا نديرهم في les moules تاع الفخار، على هذه راني درت له هذا الكاغط، يعني ما عرفتش est-ce que يلصق ولا لا. لا انا هذو نطيب فيهم البسبوسه على هذه، بصح راه ما يلصقش، غير ديري بلا كاغط. كيما راكي تشوفي درت الفرماج في النص. اي حاجة عندك ديريها، فرماج هذا، فرماج اللي يتكرفج، اي حاجة ديريها normal. ومن بعد هذا كنت مسخنه ال four، كاع شدوا لي في ال four واحد 20 دقيقة، شحالت لهم من الفوق ومن التحت. ومن بعد خليهم يبردوا مليح مليح باش تنحهم. كيما هذه ما خليتهاش تبرد. هذه هي الخبزة اللي خرجت لي زيادة. شوفي كيف تقسميها معك تخرج شابه. تحبي تزينيها من الفوق بالمايونيز، ديريها هكا تلحيها فوقها بالمايونيز وتزيدي فوقها حبه الزيتون، انتي واش راكي حابة. تجي بزاف هايلة وبنينه. ونتمنى انكم ديروا لي اشتراك القناة، وفيديو خفيف وظريف. نقول لكم في امان الله، تبقاو على خير.